صباح الخير البنات، كديرين؟ اش اخباركم؟ اموركم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في يوميات جديدة من يوميات بسام. البنات، انا يلاه فقت، دابا 4:30 هادي ديال الصباح، وغادي يدوز عندي transport مع 5 وقسمين. donc هاد المدة هادي خصني نوجد فيها راسي، donc خصني ندير la routine ديالي اللي تندير الصباح، خصني ندير الميك اب، خصني نلبس حوايجي، خصني نوجد فطوري. donc البنات، اول حاجة كنبدا بها هو انني غادي نغسل وجهي. donc البنات، شفت بغيت نقول لكم، مرة كندير معكم voix off، ولكن اليوم بغيت نهضر معكم باش نهضر معكم في des produits هكا. هذا البنات واحد testeur يلا بغيت نجربو، هذا ديال Placenter، هذا واحد la marque زوينة هذه، غير هي شي شوية غاليه، ولكن البنات راها رائعه، واعرة واعره. وقيلا غادي نشري هاد ال produit هذا. عرفتي راه عرفتي كيفاش كيخلي la peau واعره. donc غادي نمسح بوجهي كيما كنقول لكم. شوفوا، انا راه مسالي ليا les papiers، وكنمسح غير بهاد ال papier ديال la cuisine هو اللي تنمسح به. المهم ما تمسحوش البنات ما تمسحوش بالفوطه. الفوطه اكبر جراثيم، وحق الله العظيم الى اكبر جراثيم هي الفوطه. شوفوا، انا في واحد القاعده، كنعس بالزيف، ضروري خصني الزيف كنعس به. لما ما كانش الزيف ما نقدرش نعس، ضروري خصني نعس. وخلاص البارح كنت مدوشه يعني، وهذا درت الفولار. donc صافي البنات. ثاني حاجة ضروري غادي نغسل سناني، donc باش ما يجيش الفيديو طويل، غادي نحك سناني ونرجع معكم. صافي البنات، directement غادي ندوز سيروم ديال anti-pollution، حيت عرفوا انا دابا غادي نخرج للزنقه، donc خاصني واحد الحاجة اللي هذا ضروري كندير شي حاجة يعني ضد التلوث. عندي هاد السيروم ديال Yves Rocher، حتى هو زوين، هو اللي كندير، غنوريه لكم. ها هو ديال Yves Rocher. داكشي علاش بغيت نهضر معكم في الفيديو باش نوريكم les produits ونسمي لكم les produits. donc ال gel nettoyant هو هذا، اللي بغى ياخذو راه زوين، سميتو Placenter végétal، ها هو aux huiles essentielles، فيه l'abricot وفيه الزنك وفيه chlorelle، هادشي ما عرفتوش. وهذا خلاص هو هذا. صافي بنات، automatiquement كنطبطب شي شوية هكا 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 هكا. automatiquement غندوز ل هذا الكريم ديال les cernes، هذا غير مرطب. كنزرب حيت الوقت البنات داركني بزاف. مورها البنات directement ال crème hydratante ديالي، هادي Ducray ديال اكتيان. automatiquement غنمشي لحجباني، غندير واحد الميك اب اللي خفيف. هذا يلا خديته من هذا Pretty by Flormar، يلا خديته. قاد راسي شوية حجباني. شنو غندير اخر؟ غندير واحد شوية l'anti-cernes. غندير ليه هكا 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 ونخليه حتى يدخل. عاد غندير beauty blender، كنخليه حتى يشرب شوية عاد ندير beauty blender. صافي البنات directement غادي نمشي ندير شوية ال blush. خصكم تعرفوا واحد القضية، حنا في الخدمة ضروري خصنا نديرو الميك اب، ضروري ميمكنش واخا تكوني عيانه مريضه حالتك حالة الله خاصك ديري ال make-up. ال make-up خاصو يكون شوية discret. صافي جات. donc البنات غنبلاندي هادشي ونتلاقاو فاش غادي نلبس حوايجي ونوريكم كيفاش تنجمع فطوري. donc البنات شوفوا انا ما تنبانش ليكم مزيان دابا. شوفوا انا يلاه طلعت دابا الكوزينة دابا 57 كما قلت لكم، وال transport غادي يجي عندي مع قسمين. يلا دابا طلعت الكوزينة باش نوجد فطوري. donc اول حاجة غادي ندير الحليب انه يفيض باش غنديرو في الترموس، والحليب ما بقاش عاوتاني غنمشي نجيبو ونجي. عندي واحد جهد كاس يفيض باش نديرو في الترموس ديما. انا تنوجدش حوايج، ما تنوجدش فطوري قبل، ضروري خاصني نصايب الحليب باش كنديرو في الترموس، فهمتوا؟ ما تنعمرش اتاي. صافي نخلي هذا يفيض. وغنوجد شنو غادي ندي معايا باش نفطر. donc هاد السويفيره هادي غنجمع فيها شوية جبن. voilà كما قلت لكم انا ما تنبانش، ما عرفتش راه رجليا تهبطات ما تنبانش. غنجمع فيها هاد، ندير فيها شوية جبن ونديرو في هاد ال soupière هادي. البنات غندي معايا واحد جري. نشوف هذا الحليب واش دار، باقي ما فاضش. و غادي نجمع خبز في ال papier. خبز شفتي شحال كنزرب وانا هادشي ما كنجمعوش بالليل. الحليب ها هو وجد. خبيز ديال الدار. بقات لي غير la veste نلبسها صافي. وداك الحليب خاصني نديرو في الحليب، ها هو درتو هنا البنات. غنزيد عليه القهوة. انا انا كما قلت لكم ما تنديرش السكر. نغسلها. عرفتي البنات هاد الطرموسه محاربة معايا، مني عقلت على راسي خدمت وانا درت هاد الطرموسه باقا عندي. صافي البنات، ها هو الصويك اللي تجمع فيه كلشي ديال الطرموس. جبن، خبيز، دانون، وغادي ندير واحد جوج ليمونات. شوفوا شحال الساعة، 5:02. donc بقى لي غنهبط باش نهبط نلبس la veste ديالي، ندير شوية بارفان ونمشي للعمل ديالي. donc البنات خليتكم على خير، دوزتوا معايا la routine ديالي ديال الصباح كيفاش كندوزو، شنو كندير، شنو كنجمع. donc البنات ما تنساوش لي واحد j'aime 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 j'aime، وصباحكم مبروك، كنحبكم. صافي هنايا البنات انا واقفة هنايا حدا الباب كنتسنى ال chauffeur transport يعيط ليا باش نخرج لعندو. donc تنبقى داخله للدار حتى كيوصل عندي كيصوني عليا وتنخرج. خليتكم. وهنايا البنات le retour، جيت عيانه تنخرج مع 15، عيانه بزاف، la fatigue باين لي على وجهي. شوفوا les cernes، شوفوا خصني نمشي للدار ضروري، خصني نضربها بواحد النعسه. وهذا البنات هو الغداء اللي لقيت ماما دايرة les pâtes ودايره هاد الركيبات.